السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم أعزائي في المحاضرة 11 من محاضرة دورة أسرار الإسقاط النجمي. في هذه المرحلة سنتحدث عن المرحلة الانتقالية وكيفية الوصول إليها. عند الوصول إلى هذه المرحلة يجب أن يكون جسدك الطاغي قد تم تفعيله بشكل معقول، كما يجب أن تكون قد أحرزت تقدما في تمارين الاسترخاء الجسدي العميق وإفراغ العقل من الأفكار السطحية. أحد العناصر الرئيسية الباقية لإحراز خروج وعي من الجسد هو الوصول إلى المرحلة الانتقالية، وهذا ما سنغطيه في هذه المحاضرة، والتي تعتبر بالمناسبة من بين أهم المحاضرات في هذه الدورة. إذا ما هي المرحلة الانتقالية؟ المرحلة الانتقالية أعزائي هي حالة العقل المستيقظ والجسد النائم في نفس الوقت، أو تغير حالة العقل الكهربائية من موجة ألفا وهي الموجة المرافقة لعملية التأمل تدريجيا إلى موجة ثيتا ودلتا الأقل في التردد، وهي حالة طبيعية تماما نمر بها كل ليلة قبيل النوم، وهي سهلة جدا في التطبيق. خلال المرحلة الانتقالية أعزائي نشعر بالكثير من الأحاسيس الجسدية والعقلية الغريبة، والتي لا يمكن لك الإحساس بها إذا نام عقلك مع الجسد. عندما ننام كل ليلة في العادة ينام العقل قبل الجسد، لذا نغفل هذه الأحاسيس ونغفل الدخول إلى المرحلة الانتقالية. الدماغ البشري له نصفين، نصف أيسر مرتبط بالجانب العقلي والمنطقي، وجانب أيمن مرتبط بالإبداع والعواطف. في المرحلة الانتقالية يتم عمل كلا هذين النصفين بشكل متزامن ومتوافق أكثر بكثير من الحالة العادية. هذا يؤدي إلى عمل الدماغ على مستوى أعمق من الوعي، يقل فيه النشاط الفكري وتتضح فيه الأفكار والأحاسيس والتخيلات بشكل أكبر. يمكن التعبير أيضا عن المرحلة الانتقالية كمرحلة كما ذكرت تغير في النشاط الكهربائي للدماغ من موجة بيتا، وهي موجة الكهربائية المرتبطة بالاستيقاظ التي تبلغ نحو 16 إلى 30 هرتز، تدريجيا إلى موجة ألفا والتي تصل إلى نحو 8 هرتز، ثم ثيتا 4 هرتز، ودلتا والتي تساوي أقل من 3 هرتز. وتسمى كل مرحلة يقل فيها نشاط الدماغ عن موجة ألفا تسمى المراحل الانتقالية للوعي. ما أهمية الوصول إلى المرحلة الانتقالية؟ إن تحقيق حالة عقل مستيقظ لجسد نائم تؤدي إلى تمدد جسد الطاقة واندفاع الوعي تدريجيا وبشكل طبيعي إلى الجسد الأثيري الموجود داخل الجسد الفيزيائي قبيل الخروج. للوصول إلى المرحلة الانتقالية أعزائي يجب علينا في البداية أن ندرك بأنها مرحلة غامضة، لكنها مرحلة طبيعية. بالقليل من التمارين تستطيع أنك تمتلك جميع المتطلبات الضرورية لإحراز المرحلة الانتقالية والبقاء فيها. قد تكون بالفعل اختبرت جزءا من هذه المرحلة الانتقالية خلال التمارين الأولى الخاصة بالطاقة والاسترخاء الجسدي والعقلي العميق، وجميعنا نمر بالمرحلة الانتقالية بشكل طبيعي قبل النوم، لكن كما ذكرت قلة من الناس تلاحظ حصول ذلك بسبب نوم العقل بسرعة. تجسد أحاسيس شبيهة بأحاسيس الدفء الشديد والثقل، الأحاسيس المرتبطة بالهبوط أو السقوط، كلها أحاسيس مرتبطة بالدخول إلى المرحلة الانتقالية. يمكن عمل ما يشبه الخدعة البسيطة حتى نؤخر نوم العقل، ويمكن لنا فعل ذلك من خلال وضع بعض الوسائل تحت الذراعين لتأخير عملية النوم وملاحظة دخولنا إلى المرحلة الانتقالية من خلال وضع بعض من الإزعاج الجسدي البسيط. في المرحلة الانتقالية ستشعر بأن جسدك ثقيل، تشعر بموجة من الراحة والدفء كما ذكرنا قبل أن تفقد السيطرة تدريجيا وتنجرف نحو النوم العميق. إذا ثابرت في تمارين الوصول إلى المرحلة الانتقالية
يمكن لك أن تبقى عالقا في تلك الحالة إلى القدر الكافي الذي تحتاجه لإحراز خروج واعي من الجسد. للوصول إلى المرحلة الانتقالية أعزائي نحتاج إلى 3 مهارات رئيسية. المهارة الأولى هي الاسترخاء الجسدي العميق، وكنا قد غطينا هذه المحاضرة سابقا. المهارة الثانية هي إفراغ العقل من الأفكار السطحية أو تسكين العقل، وأيضا قمنا بإعطاء هذه المهارة خلال محاضرة سابقة. والمهارة الثالثة هي تقنية تخيلية ممزوجة بالوعي الحسي، وهذا يساعد في تعميق المرحلة الانتقالية عند الوصول إليها. مستويات المرحلة الانتقالية هي 3: إما أن تكون المرحلة الانتقالية خفيفة، أو تكون كاملة، أو تكون عميقة. المرحلة الانتقالية الخفيفة هي أولى درجات المرحلة الانتقالية، هي شبيهة بحلم اليقظة أو الغفلة البسيطة، وهي مرتبطة بموجة ألفا. هذه الموجة تظهر كثيرا للأشخاص. هي موجة دماغية يرتبط ظهورها في أدمغة الأشخاص الذين يمارسون التأمل. عندما يبدأ الجسد بالاسترخاء الطبيعي يشعر بهذه الموجة المعتدلة من الثقل والدفء، تسود الجسد ويصبح التفكير نوعا ما ضبابيا، ويميل الشخص إلى العشوائية في الأفكار. هناك صعوبة في تركيز الأفكار في تلك المرحلة الانتقالية الخفيفة، خاصة إذا كان الجسد والعقل متعب وبحاجة إلى النوم. قد تظهر بعض الهلاوس الهيبناكوكية وغيرها. قد تظهر أيضا بعض القدرات كالجلاء البصري والنظر الأثيري من خلال الجفون المغلقة. كما قد يشعر الشخص بالتنميل وبإحساس حركة الحشرات الصغيرة على الجسد، وهي أحاسيس للطاقة. تكون في مناطق مختلفة من الجسد، وخاصة في الوجه. الأصوات تصبح أبطأ. وهذه المرحلة الانتقالية الخفيفة شبيهة بشكل كبير بالمرحلة التي يمر بها الأشخاص خلال التأمل العميق. يحصل إسقاط النجمي في هذه المرحلة الانتقالية الخفيفة، بمعنى أنه لن تحتاج إلى تعلم الدخول إلى مرحلة انتقالية أعمق، فقط تحتاج إلى الدخول إلى المرحلة الانتقالية الخفيفة حتى تحرز حالة خروج واعي من الجسد. المرحلة الانتقالية الكاملة أعزائي لها سمات مشابهة للمرحلة الانتقالية الخفيفة، لكن أحاسيس المرحلة الانتقالية الكاملة أكثر وضوحا، وهي مرتبطة بموجة ثيتا التي تسيطر على سطح الدماغ خلال مراحل النوم الأولى. تلك الأحاسيس تشمل موجة واضحة جدا من الثقل الجسماني، إحساس سريع بالسقوط، إلى جانب إحساس الدفء الذي يستنزف القوة الجسدية والعقلية. والتركيز العقلي مطلوب جدا ليتمكن الشخص من البقاء في هذه المرحلة. الزمن يتغير، قد يتباطأ وقد يزداد، ويعتمد ذلك على مستوى التعب لدى الشخص. فإذا كان متعب على سبيل المثال يميل الزمن أو إحساسه بالزمن يميل إلى التسارع، ولكن إذا كان الشخص غير متعب فإن الزمن يميل إلى التباطؤ. ستشعر بأن أبعاد الغرفة تتغير أو تختلف عن حجمها الحقيقي. بعض الحركة قد تكون ممكنة، لكن تحتاج إلى جهد أكبر. يكون جسدك قد عانى من بعض التخدر، أو يكون قد دخل إلى مرحلة الشلل الليلي. الأفكار تميل إلى البطء والعشوائية، ولكن تصبح واضحة جدا. في هذه المرحلة قد يحصل حلم واضح، أو يدخل الشخص إلى مستويات أعمق من داخل الدماغ. قد يرى الكثير من الهلوسات، خاصة الهلوسات الهيبناكوكية. قد يدخل إلى الأحلام ويختبر بالتالي حركة العين السريعة، والتي تدل على الدخول إلى الأحلام. بكل اختصار يكون الجسد بالفعل قد دخل إلى مراحل النوم الأولى، ولكن بشكل واعي. المرحلة الانتقالية العميقة أعزائي تشترك في أعراضها شبيهة بأعراض المرحلة الانتقالية الكاملة، ولكن تزداد وضوحا مع الوقت، وهي ترتبط بموجة دلتا الخاصة بالنوم العميق. تشمل أحاسيس هذه المرحلة برودة في الجسد، إحساس بالسقوط المستمر، حالة انتقالية
يعني عميقة، ولكن لا يمكن أن تؤذيك. لا يمكن للمرحلة الانتقالية أن تؤذي الشخص أكثر مما يؤذيه النوم العادي. الدخول إلى المرحلة الانتقالية العميقة صعب جدا حتى للأشخاص الممارسين للدخول إلى المرحلة الانتقالية. تحتاج إلى إتقان الدخول إلى المرحلة الانتقالية الكاملة والخفيفة قبل أن تستطيع الوصول إلى المرحلة الانتقالية العميقة. الاستيقاظ خلال مرحلة الغيبوبة العميقة نادر جدا، وإذا حصل سيحصل للشخص شلل ليلي، يستيقظ ويجد جسده مشلول بشكل كامل، بالإضافة إلى بعض التخيلات والهلوسات المرعبة. التحضير للدخول إلى المرحلة الانتقالية. قبل أن نبدأ في التفكير بالدخول إلى المرحلة الانتقالية يجب تدوين أي مشاغل أو أي أفكار قد تكون مقلقة للدماغ أو قد تفكر بها خلال دخولك إلى المرحلة الانتقالية. يمكن أن تمارس نوع من التخيل، أن تتخيل وجود خزانة معينة تدون فيها الأفكار التي تزعجك وترغب التخلص منها، ثم تقفلها داخل هذه الخزانة التخيلية. خلال المرحلة الانتقالية يجب عدم التفكير بأي أفكار كلامية على الإطلاق. يجب أن تكون قد أتقنت تسكين الوعي. إذا حاولت القيام بإسقاط النجم خلال وجود أفكار كلامية فهذا يؤثر على عملية الخروج، والحقيقة يقوم بإيقاف هذه العملية. يجب عليك أيضا قبل الدخول للمرحلة الانتقالية اتخاذ وضعية جسدية مريحة مع إضافة عناصر بسيطة من الإزعاج الجسدي. هذا الإزعاج الجسدي يساعد على عدم الغرق في النوم وعدم فقد الوعي خلال محاولات الدخول إلى المرحلة الانتقالية. إذا كنت من الأشخاص الذين يميلون إلى النوم بسرعة أو كنت تمارس الدخول إلى المرحلة الانتقالية قبل النوم، يجب عليك أن تمارسها في وضعية جسدية مختلفة. على سبيل المثال يمكن الجلوس على كرسي كبير ومريح، ولكن بدون ما وجود ما يدعم وضعية الرأس. هذا يجعلك تستيقظ كلما تحركت الرقبة قليلا تستيقظ، وهذا يعمل على إبقائك مستيقظ خلال المرحلة الانتقالية وعدم انجرافك بعيدا إلى النوم. يجب أيضا ممارسة الاسترخاء الجسدي العميق كما تناولنا في المحاضرة السابعة، سواء الطرق المباشرة أو غير المباشرة. حاول المبالغة دائما في تمارين الاسترخاء الجسدي العميق، وهذا يعطي نتائج أفضل في الدخول إلى المرحلة الانتقالية. إذا للبدء في إنتاج المرحلة الانتقالية يجب أن تبقي في ذهنك أن هذه المرحلة هي مرحلة طبيعية مرافقة للجسد خلال النوم. في كل مرة تحاول فيها النوم حاول مراقبة هذا الشعور بالهبوط إلى الأسفل أو هذا الشعور بالسقوط الذي تشعر به عند الدخول إلى مرحلة النوم أو قبيل الدخول إلى مرحلة النوم. قد يكون هذا الإحساس قويا في بعض الأحيان بحيث أنك تشعر بانتفاضة على السرير وكأنك تسقط بالفعل. هذه كلها علامات على الدخول إلى المرحلة الانتقالية. أول الخطوات التي يجب أن نبدأ فيها هي إفراغ العقل من الأفكار السطحية. يمكن لك استخدام التمارين الخاصة بإفراغ العقل من الأفكار السطحية من مثل مراقبة التنفس وجميع التقنيات التي تناولناها في المحاضرة الثامنة. يمكن لك استخدام المؤكدات خاصة إذا كانت هناك أفكار محددة تبدأ في البروز خلال المرحلة الانتقالية وإزعاجك. يمكن لك استخدام مؤكدات من مثل اختار أن لا أفكر في هذا، اختار أن أهدئ عقلي بشكل متكرر حتى يساعدك ذلك في إفراغ عقلك من الأفكار السطحية. المؤكدات كما ذكرنا هي تساعد في طلب المساندة من العقل اللاواعي أو النفس العليا لمنع الأفكار من الورود مجددا في الذهن. إذا استطعت أن تبدأ ب10 ثواني من عدم التفكير هذا إنجاز تبني عليه لاحقا حتى تستطيع التمرن وزيادة إسكات الأفكار السطحية إلى نحو 30 ثانية ثم دقيقة كاملة، وبعدها تستطيع إسكات العقل إلى أي وقت تحتاج. يمكن لك أن تستخدم مؤكدات أيضا من مثل جسدي نائم عقلي مستيقظ، جسدي نائم عقلي مستيقظ، وتردد هذه المؤكدات بشكل متواصل خلال الدخول إلى
المرحلة الانتقالية. لا تقم أبدا بترديد المؤكدات مثل المجيب الصوتي أو مثل الببغاء. قل هذه الكلمات بقوة وبثقة كاملة وبصيغة الحاضر، هذا يزيد من قوة هذه المؤكدات. بعد ترديد المؤكدات وإفراغ العقل من الأفكار السطحية، نبدأ في التركيز على تنفس السرة، أي التركيز على حركة السرة خلال تمددها وانكماشها خلال الشهيق والزفير، وهذا ما تناولناه في المحاضرة الثامنة. وهذا يملأ الدماغ ويعطيه ما يشغله حتى يتوقف الصوت الداخلي. عملية النوم أعزائي هي عملية معقدة، نأخذها دائما وكأنها شيء تلقائي ولا نفكر أبدا في هذه التفاصيل. محاولة الوصول إلى المرحلة الانتقالية ترتكز حول البقاء بين اليقظة والنوم، والبقاء في هذه المنطقة الحرجة التي تحصل فيها تجارب الخروج من الجسد. لذا استمر في ترديد المؤكدات بإيقاف التفكير، واستمر في ممارسة إسقاط العقل من الأفكار السطحية باستخدام التنفس واستخدام المؤكدات. راقب العقل ولكن دون أي أفكار، راقب العقل دون أي أحكام مسبقة، فقط راقب عقلك وقم بتنفس السرة. ولاحقا عندما تصل إلى شعور بأن المرحلة الانتقالية الخفيفة بدأت تدخل في هذه المرحلة، يمكن لك استخدام تقنيات تخيلية حتى تقوم بتعميق المرحلة الانتقالية إذا كانت خفيفة جدا. التقنية الأولى من هذه التقنيات هي تقنيات حلقات الدخان. تخيل حلقات متتالية من الدخان السميك تتحرك من القدمين نحو الأعلى خلال الجسم إلى الرأس وتختفي هناك بشكل متواصل. قم بتكرار هذا التخيل حسيا واشعر بإحساس مرور هذه الحلقات أو مرور جسدك خلال تلك الحلقات. اشعر بهذا التخيل بطريقة حسية، احتفظ بقوة في هذا التخيل داخل رأسك، واشعر بإحساس الهبوط من الأعلى خلال هذا التخيل. هناك تقنية أخرى مشهورة هي تقنية المصعد، وفيها تتخيل نفسك بأنك في مصعد أو على سرير في مصعد كبير، وتتخيل بأن هناك نوافذ لذلك المصعد يمكنك من خلالها رؤية جدار له نقوش معينة. عندما يتحرك هذا المصعد تبدأ النقوش في الارتفاع إلى الأعلى مع حركة المصعد نحو الأسفل. تركز دائما على الحركة نحو الأسفل، وهذا الشعور من الهبوط هو الذي يؤدي إلى تعميق المرحلة الانتقالية. استحضر كافة الأحاسيس من مثل صوت الكوابل، صوت الهواء عند تحرك المصعد. حاول أن يكون التخيل واقعي بشكل كبير. استخدم المؤكدات أيضا خلال هذه التخيلات من مثل ترديد أعمق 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 وهكذا، حتى تشعر تشعر بنفسك تدخل أكثر إلى المرحلة الانتقالية. المؤكدات تساعد في برمجة عقلك تلقائيا على الدخول إلى المرحلة الانتقالية في كل مرة تقوم بترديدها. تستمر في التركيز في تمرين تنفس السرعة، ثم تعود إلى تمرين المصعد، وهكذا حتى تختبر مستوى أعمق من المرحلة الانتقالية. قد تختبر نوع أيضا من الأفكار، أحيانا قلق قد يظهر فجأة في هذه المرحلة، أفكار لا ترغب بالتفكير فيها أو أفكار غريبة. في هذه الحالة يجب أن تستخدم المؤكدات لإسكات هذه الأفكار. هناك تقنيات أخرى تخيلية يمكن أن تستخدمها، أي تخيل يتضمن الإحساس بالحركة نحو الأسفل أو الهبوط يمكن استخدامه بديلا عن تقنيات المصعد. يمكن على سبيل المثال استخدام تقنية الإحساس بالنزول من سلم، أو النزول من الدرج، أو الهبوط بالمظلة، أو النزول بدرج كهربائي، أو حتى النزول بالحبل. أي تخيل يتضمن إحساس النزول نحو الأسفل. دائما استخدم المؤكدات لتأكيد نيتك نحو نفسك العليا وطلب تدخلها لمساعدتك في الدخول أكثر إلى المرحلة الانتقالية. ستشعر بموجة من الدفء والثقل، وتشعر بأن الغرفة أصبحت أكبر، يحصل تغير في وعيك. تشعر بأن الظلمة في عقلك أو المساحة العقلية أصبحت أكبر وأكبر، وتختبر هدوء من كبير من الأفكار، تخلص من الأفكار والصور. وبهذا تشعر أيضا بأن جسدك أصبح أخف وكأنه إسفنجة ضخمة جدا، وتشعر بكل هذه الأعراض
عندما يكون جسدك قد بدأ في النوم بالفعل بينما عقلك مستيقظ تماما. قد تحتاج إلى الوصول إلى هذه الحالة، أو الوصول إلى هذه الحالة قد تحتاج بعض الوقت، خاصة إذا كنت تعاني من التوتر والتفكير. أغلب ما تحتاج للوصول إلى المرحلة الانتقالية لغرض الإسقاط النجمي هو ما ذكرناه سابقا. لا تحتاج إلى المزيد من المهارات أو الإجراءات، فقط كما ذكرناها تقوم بجميع الإجراءات السابقة حتى تصل إلى مستوى خفيف من المرحلة الانتقالية يمكن لك من خلاله تطبيق تقنيات نزع الوعي، تقنيات الخروج لإنجاز الإسقاط النجمي. إذن أعزائي، ماذا يحصل عندما تبدأ في الدخول إلى المرحلة الانتقالية؟ عندما نبدأ في الدخول إلى المرحلة الانتقالية سوف يمر علينا أحاسيس مختلفة عن الأحاسيس العادية. سنشعر بثقل يستولي على الجسد، نشعر بأن الجسد أصبح ثقيلا، نشعر بأن الجسد يذوب على السرير أو الكرسي حسب الوضعية التي نستخدمها. هو إحساس جميل ومريح، لكن التحدي الحقيقي هو الحفاظ على المرحلة الانتقالية وعدم عدم السماح للأفكار بأن تهجم على سطح الدماغ وتستولي عليه مجددا. الحركة الجسدية اللا إرادية أيضا قد تحصل، ومن بينها التشنجات الخفيفة التي قد تؤدي لتفاعلنا معها وإنهاء المرحلة الانتقالية، لذا يجب الحرص. أحيانا أفكار غريبة قد تظهر للشخص عند ممارسة هذه التمارين. قد تشعر بأحاسيس غريبة تجاه العقل، لكن حافظ دائما على السلوك المراقب للعقل دون الحكم. انظر إلى العقل وكأنك تراقب وكر فأر وتنتظر خروج هذا الفأر من وكره. دائما انظر دون أن تحكم على أي شيء، دون أن تحاول التفاعل مع الأفكار والصور التي تراها. أيضا خلال الدخول المرحلة الانتقالية ستختبر الهلوسات الهيبناكوكية، الصور العشوائية، قد تختبر الجلاء البصري والصور الضبابية وغيرها التي قد تكون على أشكال مخيفة ومرعبة. عند وصول هذه الأشكال أو التقلبات اللونية عند ظهورها في السواد خلف الجفون المغلقة، فقط ردد المؤكدات للتخلص منها. ردد مثلا أختار أن لا أرى هذا، أختار أن أرى كذا وكذا. هذا يساعدك في تحويل الأشكال المخيفة أو المرعبة إلى أشكال جميلة. هذا أيضا ينطبق على أي أفكار مخيفة وهي الهلوسات قد تظهر خلال المرحلة الانتقالية وترغب في التخلص منها. هناك بعض الإجراءات الحقيقة أعزائي التي قد تساعدنا في الدخول إلى المرحلة الانتقالية. أحد هذه الإجراءات استخدام الصوتيات الدماغية من مثل صوتيات Hemi-Synchronized Journeys Out of the Body، وهي مرفقة مع هذه الدورة تدريجيا. كانت مرفقة في عدة محاضرات، فيمكن لكم الاستماع لهذه المحاضرات الصوتيات في مجلد الصوتيات الدماغية الخاصة بالمحاضرة 11. هذه المقاطع تساعدك في الدخول أكثر إلى المرحلة الانتقالية، وهي مرتبة تدريجيا من المقطع A وحتى D. دائما تحاول السماع هذه المقاطع في باستخدام سماعات الأذن. تقوم بالسماع إليها، فقط الاستماع إليها، وهي تدخلك إلى المرحلة الانتقالية. عندما تنهي إحدى هذه المقاطع أو تتقن استخدامها بعد أسبوع مثلا أو أسبوعين، تنتقل إلى مقطع التالي، مقطع B أو C، والذي تلقائيا يدخلك إلى مرحلة انتقالية أكبر، وهكذا. أيضا من الإجراءات المساعدة استخدام سدادات الأذن لأنها تساعد في عزل الأصوات المحيطة. يمكن أيضا استخدام الجوارب السميكة لأنها تدفئ الأقدام، والأقدام الباردة يمكن أن تسبب حركة لا إرادية في الجسم فتنهي المرحلة الانتقالية. أيضا يجب عمل تمارين لاسترخاء العينين. أحيانا قد تتحرك العين بشكل لا إرادي، يسمى ذلك ميكرو آي موفمنتس أو حركة العين اللا إرادية خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية. إذا كنت تعاني من هذه الحركة السريعة للعين، فيجب أن تقوم بإجراء تمارين لزيادة استرخاء العينين. هذه التمارين بسيطة جدا. في البداية قم بإغماض العينين، وخلال إغماض العينين حرك العين إلى أقصى اليسار قدر الإمكان.
ثم ثبت العين على هذه الوضعية ل3 ثواني، ثم أعد العين إلى مكانها وكرر ذلك مع الجهة اليمنى والأعلى والأسفل. في الخطوة الثالثة في الثانية عفوا، قم بتحريك العين بشكل دائري عدة مرات والعين لا زالت مغمضة في هذه الوضعية. هذا التمرين سيساعدك في استرخاء العينين ومنع حدوث حركة لا إرادية للعينين. المشاكل المرتبطة بالدخول إلى المرحلة الانتقالية والحلول الخاصة بها. أولى هذه المشاكل هي الألم والضيق الجسدي. الكثير من الناس أعزائي غير معتاد على الجلوس أو الاسترخاء دون حركة لفترة طويلة. هذا قد يسبب شعور ببعض الألم نتيجة تمدد العضلات أو الضغط عليها بشكل متواصل، والسبب في هذا التمدد هو وزن الجسد الطبيعي الذي يبدأ في التدلي من الهيكل العظمي للإنسان بسبب عدم الحركة لفترة طويلة. ولكن لحسن الحظ معظم هذه الآلام تنتهي بعد فترة، هي آلام يعني غير مستمر بعد عدة جلسات تبدأ هذه الآلام بالزوال. ممارسة تمارين الاسترخاء الجسدي العميق والمساج بالأيدي التخيلية يساعد في التخفيف بشكل كبير من هذه الآلام. هناك أيضا أعزائي أحاسيس التنميل وخاصة على الوجه. هذه الأحاسيس هي ناتجة قد تبدو وكأنها حركة لحشرات صغيرة أو تبدو وكأنها غبار أو أتربة في هواء الغرفة، لكن في الحقيقة هي تفاعلات للطاقة في الوجه، لأن توجد جذور لشاكرا التاج وشاكرا العين الثالثة في الوجه. الحل الوحيد لهذه الأحاسيس هي الصبر، واعتبار هذه الأحاسيس مثل امتحان لقوة الإرادة للشخص حتى يستطيع تجاوزها. هذه أفضل طريقة لحل هذه المشكلة. قد ينتج أيضا قد تسبب مشكلة أخرى وهي التشتت الفكري بسبب التركيز على أصوات أو مؤثرات خارجية. يصبح الشخص غير قادر على إكمال التمرين بسبب صوت بسيط، صوت بعوضة، صوت حشرة صغيرة في الغرفة، وهذا سببه زيادة حساسية الصوت في المرحلة الانتقالية. لحل هذه المشكلة يمكن استخدام سدادات الأذن أو وضع عوازل للضوضاء. مشكلة اللعاب أعزائي هي أحد المشكلات الكبيرة التي تصادف الأشخاص خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية، فهي مشكلة شائعة جدا، ويمكن تفاديها من خلال عدم التنفس عن طريق الفم. يمكن تنظيف الفم أو المجرى التنفسي والاعتماد عليه خلال كافة التمارين. هذا إذا كان هناك مشكلة في جفاف الفم. إذا كان تجمع اللعاب هو المشكلة وابتلاعه، فلحل هذه المشكلة يجب شرب القليل من الماء قبل التمرين أو المضمضة بالماء المالح. كما يجب تنظيف الفم والأسنان بشكل جيد قبل الدخول في التمرين، لأن وجود بقايا الطعام يزيد من إفراز اللعاب. إذا كان يجب أن تبتلع اللعاب خلال مرحلة انتقالية، قم بابتلاعه بطريقة بسيطة جدا وهادئة حتى لا تقوم بكسر حالة المرحلة الانتقالية. حركة العين السريعة أعزائي هي من المشكلات أيضا تصادف الأشخاص خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية، وهي دليل على بدء الجسد في النوم. قد تبدأ في رؤية أحلامك بالفعل عندما تركز على العين الثالثة. قد تبدأ في رؤية هذه الأحلام. يجب عليك تجاهل هذه الحالة وعدم تجاهلها بشكل كامل وتحريك إصبع اليد قليلا حتى توقف حركة العين السريعة. حركة العين اللا إرادية هي أيضا ناتجة عن عدم قدرة العين على الاستقرار. تتحرك العين بشكل ارتجافي وكأن الشخص يختبر ما يشبه زغلة للعينين خلف الجفون المغلقة. لعلاج هذه الحالة يمكن ممارسة تمارين استرخاء استرخاء العينين كما تناولناها قبل قليل، أو يمكن لك التركيز على مفتاح العين الثالثة. مفتاح العين الثالثة أعزائي إحدى تقنيات اليوغا، تستخدم لتهدئة حركة العين السريعة وتصفية العقل، وتتم بتركيز العينين على المنطقة الواقعة بين الحاجبين. إذا شعرت خلال المرحلة الانتقالية باهتزازات عنيفة أو تفاعلات للطاقة تشبه التيارات الكهربائية الخفيفة، يمكن لك تقوية هذه المشاعر والأحاسيس
وتطويرها إلى خروج وعي من الجسد من خلال استخدام مفتاح العين الثالثة. يمكن لك التدرب على وضعية العينين في هذا المفتاح من خلال التدريب في وقت اليقظة ومن خلال خطوات بسيطة. في البداية يمكن أن تضع طرف إصبعك أو السبابة في المنطقة بين الحاجبين، تحاول النظر إلى هذا الطرف الإصبع والعينين مفتوحتين، ثم تغلق العينين مع تثبيت هذه الوضعية للعينين. هذه هي الوضعية الخاصة بمفتاح العين الثالثة، والتي يجب أن تحافظ عليها خلال إحساسك بتفاعلات الطاقة في المرحلة الانتقالية. أحد التأثيرات أيضا الشائعة خلال المرحلة الانتقالية هو تأثير الوميض السريع. قد عند الاقتراب من النوم خاصة قد تشعر بوجود وميض سريع يشبه وميض فلاش الكاميرا. هذا الوميض يدل على وجود إمكانية للاستبصار لدى الشخص أو جلاء بصري، وقد يكون ناتج عن تدفق بعض الطاقة من شاكرا العين الثالثة إلى التاج. هذه الأحاسيس لا يمكن أن تؤذيك بأي شكل من الأشكال، فلا داعي أبدا للقلق. الآن بالنسبة لعدم القدرة على الدخول إلى المرحلة الانتقالية، كما ذكرنا هناك الكثير من الأسباب التي قد تدفع الشخص أو تحرم الشخص من الدخول إلى المرحلة الانتقالية. في العادة يكون وجود توتر أو قلق يمنع الاسترخاء الجسدي العميق أو يسبب تفكير عقلي مستمر. عدم التقيد بتمارين الاسترخاء يؤدي إلى ضعف التركيز العقلي. يجب أن يتمرن الشخص بشكل متواصل. التمرين المتواصل يعطي أفضل نتيجة، وهذا أفضل نصيحة يمكن أن نقدمها في هذا المجال. الدخول إلى المرحلة الانتقالية يحتاج إلى الوقت والجهد. إذا لم تكن قد أتقنت المهارات السابقة يجب عليك أن تعود لها، مهارات التمرين، الاسترخاء الجسدي العميق وغيرها. يجب أن تعود إلى تلك المهارات وتتقنها قبل محاولة إعادة الدخول إلى المرحلة الانتقالية. قد تكون هناك مشكلة معاكسة لهذه المشكلة، وهي الدخول بسرعة إلى المرحلة الانتقالية. في هذه الحالة يعني هذا لا يدل على أي تقدم روحي أو طاقي. في الحقيقة هذا يدل على ضعف للسيطرة العقلية. أن تدخل بسرعة إلى المرحلة الانتقالية وتبدأ في رؤية الهلوسات الهيبنوتيكية وغيرها، أو تنجرف إلى المرحلة الانتقالية دون قدرة منك على سحب وعيك بأسرع ما يمكن. لذا في هذه الحالة يجب أن تتوقف عن ممارسة الدخول إلى المرحلة الانتقالية وتبدأ في ممارسة بعض الأنشطة الجسدية والعقلية بشكل متواصل حتى تقلل من هذه الانجراف إلى المرحلة الانتقالية. هناك أيضا الدخول إلى مستوى عميق من المرحلة الانتقالية. إذا شعرت بأنك تنجرف بسرعة إلى مرحلة انتقالية عميقة يمكن لك عكس التقنيات التخيلية التي تحدثنا عنها. فبدلا من المصعد الذي يهبط تتخيل مصعد يرتفع إلى الأعلى، أو تتخيل نفسك ترتفع إلى الأعلى. هذا يساعدك في الخروج من أي مستوى عميق من المرحلة الانتقالية. الغرق في النوم خلال المرحلة الانتقالية يعتبر أحد أكبر المشاكل التي تفسد قدرة الشخص على البقاء في المرحلة الانتقالية. يجب أن في هذه المرحلة الانتقالية أن تحافظ على تركيزك ولا تنجرف أبدا نحو الهلوسات العشوائية التي تبدأ في الظهور والتي تسحبك تدريجيا نحو النوم. أيضا الراحة الجسدية الزائدة تسبب النوم، والإسقاط النجمي كما تحدثنا في محاضرة سابقة ليس هو النوم. أنت تحتاج فقط إلى مقدار بسيط جدا من المرحلة الانتقالية لإتمام الخروج من الجسد. النوم خلال التجربة يؤدي إلى نشاط الجسد العقلي واختلاط ذكريات الأحلام بذكريات الإسقاط النجمي. فيجب وضع نوع من الإزعاج الجسدي الخفيف والسائد تحت الركبتين أو رفع الذراعين قليلا. هذا كله يساعد في إضافة يعني ما يشبه الإزعاج الجسدي الخفيف الذي يمنع الغرق في النوم. يمكن لك أيضا إضافة شبكة أمان، وهي عبارة عن تسجيلات صوتية فيها نغمة متكررة تؤدي إلى استيقاظك بشكل متكرر حتى عند نومك. ممكن هذه المنبهات تقوم بالرن بشكل تلقائي وتوقظك كلما
نمت خلال المرحلة الانتقالية. يوجد مجموعة من شبكات الأمان هذه مرفقة مع الدورة، يمكن لك تشغيلها قبيل النوم، وبالتالي تمنع حدوث أو انجرافك إلى النوم خلال التمرن على المرحلة الانتقالية. يمكن لك أيضا استخدام طريقة الالتحاف. إذا قمت بالالتحاف بطريقة معينة بشد اللحاف بشكل جيد حول الجسد وبإحكام أو استخدام ما يشبه أكياس النوم الضيقة، هذه الأشياء تمنع النوم العميق، لأنك عند التقلب خلال النوم جسمك أو جسدك يصطدم بهذا العائق فيوقظك قليلا، فيمكن لك أن يساعدك هذا كبديل عن شبكة الأمان. يمكن لك أيضا أن تشغل الراديو أو السماعات الخارجية أو تشغل التلفاز، وهذا يسبب أيضا إزعاج ويمنع نومك بشكل عميق. يعتبر أعزائي الملل من أكبر المشاكل أيضا المرافقة للدخول إلى المرحلة الانتقالية. إذا شعرت بالملل خلال يعني عدم قيامك بأي شيء، يمكن لك التنويع بين تمارين الطاقة، التأمل في أشياء في الحياة. التأمل ليس هو التفكير العقلي. ذكرت في محاضرة سابقة أن التفكير العقلي الذي نتحدث عنه هو التفكير الكلامي. إذا كان هناك ذكريات معينة تستطيع أن تستحضرها أو تمارس تمارين الطاقة وتنوع بين هذا وتمارين الدخول إلى المرحلة الانتقالية، سيساعدك بالتأكيد على التخلص من المشاكل المرتبطة بالملل. الشخير ومشاكل التنفس الأخرى خلال المرحلة الانتقالية. خلال المرحلة الانتقالية ستختبر بطء طبيعي في عملية التنفس، هذه عملية التنفس الطبيعية، وقد تستمع أيضا إلى شخير خلال النوم لأن الجسد يكون بالفعل نائم في هذه المرحلة. فهذا يعني قد يكون فرصة لك حتى تكتشف بعض الأمراض من مثل سليب أبنيا أو توقف النوم أو توقف التنفس خلال النوم. هذه حالة طبية جدية يجب على الشخص مراجعة الطبيب عند اكتشافها. يمكن لك تخفيف وجبات الطعام قبل النوم إذا كانت وتخفيف الوزن إذا كان الشخير يشكل لك مشكلة خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية. يعتبر الخوف أيضا أعزائي من المشاكل الكبيرة التي تصادف الشخص خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية. من السهل أن يخاف الشخص بسبب ما يرى من هلوسات هبناكوكية، من أصوات يسمعها خلال الدخول المرحلة الانتقالية، إحساسه بوجود كيان في الغرفة في نفس الوقت. كل هذا قد يسبب إزعاج الشخص وخوفه وخروجه من المرحلة الانتقالية. بعض هذه الهلوسات قد تكون واقعية جدا، من مثل طرق الأبواب أو منادات الشخص باسمه مباشرة أو سماعه لشخص يدعوه إلى الخروج من المرحلة الانتقالية أو عدم القيام بالإسقاط النجمي. هذه التخيلات مهما كانت واقعية هي مجرد تخيلات وهمية، ويجب تجاهلها دائما وعدم الاكتراث لها، وإلا فإنها ستسبب الخوف للشخص وإفساد للتجربة. الشلل الليلي أعزائي هو عقبة أخرى قد تظهر خلال المرحلة الانتقالية. قد يصاب جسدك بالشلل خلال هذه المرحلة بشكل فجائي. هناك علامات للاقتراب هذا الشلل كالاهتزازات العنيفة، دقات القلب السريعة. إذا كانت هذه العلامات موجودة فهي تدل على أن الشخص بالفعل اقترب من الخروج من الجسد. أيضا يشعر الشخص بأن الجسد بدأ بالشلل، فكل ما عليه في هذه الحالة هو التركيز على نقطة خارج الجسم والبدء في تطبيق تقنيات الخروج. هذا يساعد في تحويل تجربة الشلل الليلي أو الجاثوم إلى تجربة إسقاط نجمي. إذا استيقظت أيضا في حالة الشلل خلال النوم طبق نفس الأمر، ركز على نقطة خارج الجسد وسينتقل الوعي إلى الخارج، ويمكن لك تحويل تجربة الشلل الليلي إلى تجربة خروج من الجسد. هذا كل شيء أعزائي بالنسبة لمحاضرة اليوم. نلتقي في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تحدثنا في محاضرة سابقة ليس هو النوم. أنت تحتاج فقط إلى مقدار بسيط جدا من المرحلة الانتقالية لإتمام الخروج من الجسد. النوم خلال التجربة يؤدي إلى نشاط الجسد العقلي واختلاط ذكريات الأحلام بذكريات الإسقاط النجمي، فيجب وضع نوع من الإزعاج الجسدي الخفيف والسائد تحت الركبتين أو رفع الذراعين قليلا. هذا كله يساعد في إضافة يعني ما يشبه الإزعاج الجسدي الخفيف الذي يمنع الغرق في النوم. يمكن لك أيضا إضافة شبكة أمان، وهي عبارة عن تسجيلات صوتية فيها نغمة متكررة تؤدي إلى استيقاظك بشكل متكرر حتى عند نومك. ممكن هذه المنبهات تقوم بالرن بشكل تلقائي وتوقظك كلما نمت خلال المرحلة الانتقالية. يوجد مجموعة من شبكات الأمان هذه مرفقة مع الدورة، يمكن لك تشغيلها قبيل النوم، وبالتالي تمنع حدوث أو انجرافك إلى النوم خلال التمرن على المرحلة الانتقالية. يمكن لك أيضا استخدام طريقة الالتحاف. إذا قمت بالالتحاف بطريقة معينة بشد اللحاف بشكل جيد حول الجسد وبإحكام أو استخدام ما يشبه أكياس النوم الضيقة، هذه الأشياء تمنع النوم العميق، لأنك عند التقلب خلال النوم جسمك أو جسدك يصطدم بهذا العائق فيوقظك قليلا، فيمكن لك أن يساعدك هذا كبديل عن شبكة الأمان. يمكن لك أيضا أن تشغل الراديو أو السماعات الخارجية أو تشغل التلفاز، وهذا يسبب أيضا إزعاج ويمنع نومك بشكل عميق. يعتبر أعزائي الملل من أكبر المشاكل أيضا المرافقة للدخول إلى المرحلة الانتقالية. إذا شعرت بالملل خلال يعني عدم قيامك بأي شيء، يمكن لك التنويع بين تمارين الطاقة، التأمل في أشياء في الحياة. التأمل ليس هو التفكير العقلي. ذكرت في محاضرة سابقة أن التفكير العقلي الذي نتحدث عنه هو التفكير الكلامي. إذا كان هناك ذكريات معينة تستطيع أن تستحضرها أو تمارس تمارين الطاقة والتنوع بين هذا وتمارين الدخول إلى المرحلة الانتقالية، سيساعدك بالتأكيد على التخلص من المشاكل المرتبطة بالملل. الشخير ومشاكل التنفس الأخرى خلال المرحلة الانتقالية. خلال المرحلة الانتقالية ستختبر بطء طبيعي في عملية التنفس، هذه عملية التنفس الطبيعية، وقد تستمع أيضا إلى شخير خلال النوم لأن الجسد يكون بالفعل نائم في هذه المرحلة. فهذا يعني قد يكون فرصة لك حتى تكتشف بعض الأمراض من مثل سليب أبنيا أو توقف النوم أو توقف التنفس خلال النوم. هذه حالة طبية جدية يجب على الشخص مراجعة الطبيب عند اكتشافها. يمكن لك تخفيف وجبات الطعام قبل النوم إذا كانت وتخفيف الوزن إذا كان الشخير يشكل لك مشكلة خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية. يعتبر الخوف أيضا أعزائي من المشاكل الكبيرة التي تصادف الشخص خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية. من السهل أن يخاف الشخص بسبب ما يرى من هلوسات هبناكوكية، من أصوات يسمعها خلال الدخول إلى المرحلة الانتقالية، إحساسه بوجود كيان في الغرفة في نفس الوقت. كل هذا قد يسبب إزعاج الشخص وخوفه وخروجه من المرحلة الانتقالية. بعض هذه الهلوسات قد تكون واقعية جدا، من مثل طرق الأبواب أو منادات الشخص باسمه مباشرة أو سماعه لشخص يدعوه إلى الخروج من المرحلة الانتقالية أو عدم القيام بالإسقاط النجمي. هذه التخيلات مهما كانت واقعية هي مجرد تخيلات وهمية، ويجب تجاهلها دائما وعدم الاكتراث لها، وإلا فإنها ستسبب الخوف للشخص وإفساد للتجربة. الشلل الليلي أعزائي هو عقبة أخرى قد تظهر خلال المرحلة الانتقالية. قد يصاب جسدك بالشلل خلال هذه المرحلة بشكل فجائي. هناك علامات للاقتراب هذا الشلل كالاهتزازات العنيفة، دقات القلب السريعة. إذا كانت هذه العلامات موجودة فهي تدل على
أن الشخص بالفعل اقترب من الخروج من الجسد. أيضا أن يشعر الشخص بأن جسده بدأ بالشلل، فكل ما عليه في هذه الحالة هو التركيز على نقطة خارج الجسم والبدء في تطبيق التقنيات، تقنيات الخروج. هذا يساعد في تحويل تجربة الشلل الليلي إلى أو الجاثوم إلى تجربة إسقاط نجمي. إذا استيقظت أيضا في حالة الشلل خلال النوم طبق نفس الأمر، ركز على نقطة خارج الجسد وسينتقل الوعي إلى الخارج، ويمكن لك تحويل تجربة الشلل الليلي إلى تجربة خروج من الجسد. هذا كل شيء أعزائي بالنسبة لمحاضرة اليوم، نلتقي في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهي تدل على أن الشخص بالفعل اقترب من الخروج من الجسد. أيضا أن يشعر الشخص بأن جسده بدأ بالشلل، فكل ما عليه في هذه الحالة هو التركيز على نقطة خارج الجسم والبدء في تطبيق التقنيات، تقنيات الخروج. هذا يساعد في تحويل تجربة الشلل الليلي إلى أو الجاثوم إلى تجربة إسقاط نجمي. إذا استيقظت أيضا في حالة الشلل خلال النوم طبق نفس الأمر، ركز على نقطة خارج الجسد وسينتقل الوعي إلى الخارج، ويمكن لك تحويل تجربة الشلل الليلي إلى تجربة خروج من الجسد. هذا كل شيء أعزائي بالنسبة لمحاضرة اليوم، نلتقي في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.